السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم. معكم دكتور محمود صيدلي العيلة وشعارنا الدائم الحياة بصحة وسعادة. فيديو النهاردة مهم ومفيد لأي حد بيعاني من الكحة الجافة أو السعال، سواء كان من الكبار أو الأطفال. أنا هكلم حضراتكم عن نوتوسيل شراب. هنعرف مع بعض إن شاء الله تركيبه والجرعة بتاعته وأثاره الجانبية، وكمان هنعرف هل بيستخدم أثناء الحمل والرضاعة ولا لأ، وهل هو مناسب لمرضى ضغط الدم المرتفع ولا لأ، وكمان هنعرف البدائل. لكن في البداية ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل جديد ومفيد إن شاء الله. نوتوسيل شراب من حيث التركيب بيحتوي على المادة الفعالة كلوبراستين، ودي مادة بتشتغل على مراكز الكحة في المخ، وكمان لها تأثير مضاد للالتهابات وكمان مضاد لتقلصات الشعب الهوائية، علشان كده بتستخدم في علاج أمراض الجهاز التنفسي. جرعة نوتوسيل شراب بتحدد حسب عمر وحالة المريض، لكن الجرعة المعتادة هي كالآتي: بالنسبة للأطفال من عمر 2 ل4 سنوات 2 ملي مرتين يوميا، يعني 2 سنتي كل 12 ساعة. من عمر 4 سنوات إلى 7 سنوات 3 ملي مرتين يوميا، يعني 3 سنتي كل 12 ساعة. من عمر 7 سنوات إلى 15 سنة 5 ملي مرتين يوميا، يعني 5 سنتي كل 12 ساعة. الجرعة المعتادة للكبار والبالغين هي 5 ملي 3 مرات يوميا، يعني 5 سنتي كل 8 ساعات. الآثار الجانبية لنوتوسيل شراب بسيطة ومحدودة، وفي الغالب بتكون أعراض في الجهاز الهضمي زي الغثيان، الميل للقيء والترجيع، المغص والإسهال. في بعض الحالات النادرة بيبقى فيه أعراض حساسية زي تورم الوجه واللسان والشفتين أو حكة شديدة في الجلد، وفي الحالة دي بنتوقف عن تناول العلاج. النوتوسيل شراب لا يستخدم للأطفال أقل من سن 2 ولا يستخدم أثناء الحمل والرضاعة إلا تحت إشراف الطبيب. كمان يفضل عدم استخدامه لمرضى ضغط الدم المرتفع. نوتوسيل شراب موجود في الصيدلية في صورة عبوة حجمها 120 ملي وسعرها الحالي 71 جنيه. احنا بنحتفظ بيها في درجة حرارة الغرفة بعيدا عن الضوء والحرارة وعن متناول الأطفال. في حال عدم توفر النوتوسيل شراب أو عدم القدرة على الحصول عليه، في أدوية تانية بتحتوي على نفس المادة الفعالة ولها نفس التأثير الدوائي زي سيداتوس شراب. في الختام أتمنى إن شاء الله إن فيديو النهاردة يكون قد أفاد حضراتكم، وما تنسوش اللايك والسبسكرايب والشير، ونشوفكم دايما على خير. ولو حابين نتكلم عن دواء معين سيبوه لنا في الكومنتات. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.